راني لابسه كيما كنت لابسه في ال vlog اللي فات. غير خليل بدل الكوبا. والله غير عندي حوايج ما فهمتش علاش نلصق في افسان surtout كي نكون هكا حاجة vite fait. J'espère que vous allez bien، ان تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في vlog جديد voilà مع خليل. مع خالد. جديدة، حبه بيض حبه بصل، قولوا واش حبيتوا على بالي. قسما بالله العظيم غير راك على بالك وشنو ما نحكيلكش. ما تقولش برك بنزيما. ما فهمتش. اللي راهم معانا في les stories على بالهم واش كاين. بنزيما نسرين. والله ما على بالي علاه، والله ما على بالي علاه. J'espère راكم ملاح، تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديدة كيما شفتوا، اليوم رايحين نجوزوا l'anniversaire تاع ma chérie d'amour، اختي اللي vraiment ما جبتهاش يما. انا عندي اختي وحده وبشرى c'est ma deuxième sœur، اللي يعني tellement صداقه تاعنا كبيرة بزاف بزاف بزاف، donc c'est ma sœur tout simplement. Donc رايحين نديرو لها l'anniversaire تاعها. Donc bon، c'est pas une surprise l'anniversaire تاعها، puisque كل وحده فينا راهي اسمها قسمنا les tâches، كل وحده واش حدير باش نديروها وندوزوها معاكم نتوما les abonnés ديالنا. Voilà، حنا رايحين نروحو دوكا شهوده، بنتها الكبيرة اللي تشبه لها، les photocopies ليها، et نروحو للدار نبداو la décoration et tout وال maquillage et tout. Voilà، donc نخليكم تفرجوا في la vidéo. قبل ما تبداو اي حاجة، واش ديروا خليل تعجبني؟ Abonnez. Voilà. Activez la cloche. Activez la cloche et ديروا j'aime. J'aime على هاد الكوبا. على هاد الكوبا، اللي عجبته الكوبا هذه قولوا لنا يا اخي. Donc abonnez وفعلوا الجرس parce que vraiment هذا ça nous encourage. Voilà، نحبكم موت عليكم، خليكم تتفرجوا. Alors شوفوا، جبت ادواتي، هاوليك الزوج المحترم هنايا اللي عندي، coucou. Voilà، sinon les gâteaux راهم هنا et aussi les gâteaux راهم رافدهم زوجهم لك. انا طالعين chez مع بشراتي، بشرى ماهيش هنايا في الدار بزاف. شاهد، oui، عليكم السلام. Voilà voilà، هاي راني لحقنا للدار. بشراتي مازال ما لحقتش، راني نتسنى فيها. Say hi سيدة هكا. Coucou. هذه هي هندو اللي كنتو سقسيتونا عليها ال vlog اللي فات تاع تالينو وليليان، et دوكا هي اللي حدينا la décoration juste magnifique. Avec les moyens du bord. Avec les moyens du bord. هي c'est une génie vraiment. Génie في la décoration، في كلش كلش كلش. دوك نخليكم تحت le compte ديالها حبيبتي. و à l'aise، شحال الساعة دوكا؟ 6، الناس يجوا على 7، هي à l'aise يشرب لاتاي à l'aise au calme au calme. Sinon نوري لكم le salon كيفاش راهو باش تشوفوا le salon avant. Voilà، نقلب برك. Voilà، شوفوا هالبلايغ هذه ليليان جابت لي هنايا. Donc voilà، هنايا كان كامل vide، bon كان معمر وفيديناه باش نديرو la décoration، elle est juste magnifique. دوك تشوفوا كيما راكم تشوفوا، درنا ب les moyens du bord. دوك هذا كاع يتحدد، هذا كاع يتخمل، هذا كاع يتسقم، هذا كاع يولي au top. Voilà voilà، وحبيت نقول لكم باللي il faut pas les moyens بزاف باش ديروا وتفرحوا ولادكم، juste ب les moyens du bord واش عندكم في الدار تقدروا ديروا décoration بزاف بزاف شابه. شوفوا انا شعيرة وحاله، حالتي حاله، مازال ما وجدناش روحنا. دوك نتسنى برك باش تجي نماكيي ونلبسو، حنلبسو حاجة شابه انا وياها، نلبسو et نكملو la décoration ونتكلو على ربي. On va fêter l'anniversaire ensemble. Viens تيجي، coucou. توفو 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 تالينو توفو تالينو. Coucou les amis. Coucou les amis، اكي في اليوتيوب. قول لهم نحبكم موت عليكم. نحبكم بزاف نموت عليكم. صحة ولا صحة. اي ماني سوبر تاعي كوبا تافي. وانا ما تصورنيش. Si si si. صورها غير الفوق. Voilà. ماشي راح. اسمعي، ديرهم بصح. S'il te plaît, هند هند وراكي اسمعي وكيفاش طلقوها لي وضيعتكم تاعي. يوم الهنا. اوح الحب راكي في ال vlog. Coucou. جابت لك وردة فوبيا. ايه ça va؟ شو l'anniversaire تاعها مسكينه، هي جابت الكاتو. يا الحب الحب. ايه بيغنوا. هبه شافت واحد. Alors انا والحب راني فرحانة. العرايس يبدو، العرايس يبدو. Hop sûrement. السلام عليكم، السلام عليكم. Merci beaucoup. C'est le deuxième gâteau. Voilà. De chez la Voilà. Merci. Merci. يعطيك الصحة خويا. شكرا. Alors شكون اللي جات؟ Imaginez راكي في ال vlog. Hello نايلو. Bibi تشوتشو، bisous bisous. Bisous bisous. Voilà، نايلو c'est make-up artiste اللي حتماكي البشرى دوكا. Vraiment. صعيبة كي نشوفك هكاك راكي déjà كي تماكيك. راني ندخل دوك نماكيك، voilà نزيدوها. هيا روحي هيا. Il est là, il est pas là. Il est là, il est pas là. Bisous, bisous. Voilà, à tout de suite. Donc après, c'est ça le problème. Mais toi, ce qui s'est passé. بدينا نماكيي وبدينا. Il est là, il est pas là. شوفوني هكا باش من بعد تشوفوني كيفاش حنكون. Exactement. Ah, العرب. شوفوا. Il est pas, il est là, il est. القلب الزين، شوفوا الزين، شوفوا الزين، شوفوا الزين. Elle est fatiguée. لا بصح شابة. Il est là, il est pas là. Voilà، انا نفيلميو. شوفوا الزين الاخر، شوف. شوفوا فوتوكوبي تاع ماما، فوتوكوبي تاع ماما. Bisous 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 بيتشيتشو. شوفوا هاي تماكيلي في الحب ديالي. شوفوا شوفوا خلاص. Bisous bisous. Bisous bisous. راكي تهبلي. Alors حصريا بشرى عقبي دير les faux cils. جوها بزاف شابين et très naturel. مازال مازال quand on va les peigner تشوفي خير. شوفي عينك، شوفي la couleur. Vamos. اسيني خليني نهضر. اللي عندهم les couleurs كيما واسمها، شوفي فوق، شوفي كي نحطوا ال violine كيفاش commence à s'éclaircir. Oui. C'est super joli ma chérie. علاش؟ Bisous bisous. راكي super belle ma chérie. Alors اللي ما على بالهمش بشرى قفلت 53 سنة، كتبت علينا برك 35، هي لا لا 53. ها هاي لك la preuve، هاي لك la preuve. بطوالة العمر ان شاء الله يا ربي. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you. ماما نحبك بزاف والصحة عيدك و joyeux anniversaire، وبزاف عجبني ال gâteau، même انتي جارة و même طاطا نسين، نحبكم بزاف. وان شاء الله كي طاح كورونا نروحو لبحر، نروحو direct ونروحو لاسبانيول. Joyeux anniversaire ماما، نحبك بزاف، ربي يخليك لينا. بشبوش صغير، je t'aime, t'es vraiment chère à mon cœur. نشتيك انا، pour moi tu es la petite sœur اللي كنت نشفى اللي نكركرها يوم على يوم، هما يمشي وانا نعس وماما توصي وحالتي حاله. Je te dis joyeux anniversaire، طولة العمر، que du bonheur. ان شاء الله numéro 5 هذا ça va être pour toi عام الفرحة وعام الهنا. Tu es une fille courageuse, une femme maintenant courageuse, une maman adorable, un petit ange pour moi. Que du charisme. Je t'aime aussi. Joyeux anniversaire ma belle. كل عام وانتي بخير. Je te souhaite que du bonheur. Je t'aime tellement. T'es comme une mère pour moi, une grande sœur, une copine, ma meilleure amie. Tu m'as toujours donné des conseils et je te trouve ravissante, belle. Tu m'as toujours inspirée quand j'étais petite. Je te voyais une femme indépendante, jolie, très très ravissante, magnifique, douce surtout. C'est pour ça que je te considère comme ma mère car t'es hyper douce. C'est ce que je peux dire. Top. Et coucou. Je t'aime ma vie d'anniversaire tata Bouchla et bonne fête. Mouah. Top. Coucou tata Bouchla, joyeux anniversaire. نحبك بزاف بزاف. صحة عيدك. حياتي، اختي، عمري، كل حاجة عندي في هاد الدنيا. ان شاء الله يا ربي كل عام وانتيا بخير. ما تقدريش تيماجيني شحال نحبك، وما تقدريش تيماجيني شحال انتيا هي اختي، يعني عندي اخت وحده وانتيا هي ال deuxième. ربي ان شاء الله يعطيك على حسب قلبك ويخلي لك بناتك ويخليك تاج فوق الراس. نحبك ونحبك ونحبك ونموت عليك، وربي يبعد عليك ولاد الحرام، وان شاء الله تبقاي دايما زاهيه وتبقاي دايما هكا علامك طالع ان شاء الله يا ربي. كل كلمة نقولها لك اي قليله فيك، parce que نتيا c'est la plus belle chose اللي صارت لي في حياتي، vraiment c'est la plus belle chose اللي صارت لي في حياتي. نحبك ونموت عليك، وان شاء الله تقعدي دايما دايما معايا ان شاء الله يا ربي. موت عليك. I looked up, oh, it's another year gone by. Oh, it must be time to celebrate again. And it's true when I tell you it's your day today. And it's true when I tell you it's your day today. It's your beautiful birthday, your beautiful birthday, your beautiful. Beautiful birthday, your beautiful birthday, you're beautiful. It's your beautiful birthday, your beautiful birthday, you're beautiful. It's your beautiful birthday, your beautiful birthday. Oh, it's your لي غير les boutons. وعمري OK. Ma chérie, عجبك le gâteau؟ La photo تاعك. بزاف بزاف. يا عمري يا عمري. وعجبني بزاف le gâteau تاع ست الحبايب. اوبيرا، merci beaucoup. وهذا c'est عجبني ثاني فوق، لازم c'était une surprise، دوك نقول لكم اسمها parce que la Virginie c'est vraiment vraiment هايلين، يعطيكم الصحه. على بالك انا برك باش نقول لكم باللي قسما بالله غير je sais que 40 مليون جزائري كان حيمد لها les cadeaux ويبعث لها، donc vraiment. يا عمري، اي ما شوفوا شوفوا ثلاثة وين راحت، شوفوا يرحم بكم لصقت في اللور. يا يما ثلاثة، عندك غير خمسة تاع 5. J'adore. مبروك عليك ثلاثة. Coucou، شوفوا رانا في story. شفتوا ايه. يا خويا يا خويا. استناو، حبيت برك نقول لكم بلي قعد غير le 3. J'ai 30 ans. Mine de rien نقصو 5 ans هكا. Direct. سبحان الله. Il est là, il est pas là. سبحان ربي. جوزنا une soirée بزاف بزاف هايله، هذا لحقنا لنهاية البرنامج. شوفوا شوفوا شوفوا، سبحان الله، اليوم راهي il est 2 heures du matin، الوحدة ونص تاع الصباح، خلصت le 31 عيد الام mon anniversaire، وبدا le 1 جوان عيد الطفوله. Exactement, ouais، طفوله طفوله. Parce que même انا j'ai 3 ans. الله يبارك الله. Et nos enfants. Oui, إن شاء الله, elle aura des enfants. Sinon, elle s'occupe de nos enfants en attendant. Voilà, je suis une bonne tati, ça. Ah oui, super. لا لا، يعني لا لا، تهلاي تهلاي. واش نقول لكم؟ كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بخير. ما تنساوش تابونيو في la chaîne et تفعلوا الجرس وديروا un petit j'aime. واش نقول لهم؟ نحبكم، موتوا عليكم، bisous bisous. Merci pour tout. Merci à toi.